يا ابو الشباب ابعد ابعد يا هلو يا حبيبي يا عمي ابعد يا هلو ابو الشباب يا ابو الشباب، لا حول ولا قوة الا بالله، ابعد يا هلو. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بدك تبعد ولا لا؟ حاك علينا يا خيي، الاخ ما بيسمعش. ابا هو بقول لك ما كانش شايفك ومش سامعك، ما تاخذه. هو اللي ما ياخذني. ابا حقك علي، حقك. انا بعتذر له، انا بعتذر له. ابا انا ما بفكر انه هو ما بسمعش. ابا حصل خير، حصل خير.